अस्सलामुअलैकुम सामीन। 12 जुमादल ऊला और 15 नवंबर है। आज की ख़बरों की शुरुआत मज़ाहिर उलूम सहारनपुर के शोबा तजवीद के उस्ताद मौलाना कारी मसूद अहमद मज़ाहिरी फ़लाही की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। ये तिलावत गुज़िश्ता हफ्ते आपने मरकज़ अशरफुल मदारिस थाने भवन में की है। آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
صدق الله العظيم.